السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نرجع لكم تاني يا جماعة بعد غياب فترة طويلة وانتوا وحشتوني جدا جدا جدا. النهاردة يا جماعة هنتكلم في نقطة مهمة. 95% من اللي بيدرس لغة أو بيتعلم لغة بيغلط فيها، ألا وهي البروبوزيشنز، اللي هي حروف الجر، اللي هي عندي مين؟ إن وأون وآت. إن جوه حاجة، أون على حاجة، آت عند حاجة. تعالوا مع بعض كده إيه نبسطها. أول حاجة عندي إن دي يا جماعة بمعنى داخل أو جوه حاجة مغلقة، يعني ده حاجة جوه إيه، حاجة مغلقة أو واسعة. لو جينا كده للإكزامبلز أو الأمثلة اللي قدامي، I am in the room، يبقى أنا جوه الإيه؟ الغرفة أو جوه الأوضة. تمام؟ طيب بصوا للمثال التاني كده، she is in the car، هي تكون جوه الإيه أو هي بداخل الإيه السيارة. يبقى in جوه حاجة مغلقة. طبعا هي ليها استخدامات تانية بس مش عشان ما تتلخبطوش، فخلينا في الاستخدامات بتاعه النهارده. ان دي بستخدمها لما اكون بتكلم على حاجه داخليه، داخل حجره، داخل صندوق، داخل عربيه، ايا كان الشيء. اون على الحاجه، يعني انا دلوقتي اهو البن اهو القلم، يبقى اقول ايه؟ the pen on the ايه؟ the paper، او the pen on the ايه؟ the table. يعني بصوا كده في المثال، the book on the table، يبقى الكتاب على المنضدة او الايه بالبلدي كده اللي هي الترابيزة. the picture on the wall، يبقى الصورة على الحائط. تمام؟ مش جوه الحيطة، لا على الحائط. وهنا الكتاب على المنضدة وعلى الترابيزة، مش جوه الترابيزة، يبقى على سطح شيء. آت لها أكتر من معنى، معناها عند أو في نقطة محددة، أو لو بتتكلم عن مكان أو وقت محدد. بص الأمثلة كده، I am at the door، يبقى أنا ما أقولش أنا في الباب، أنا عند الباب، أنا عند الإيه؟ الباب. طيب المثال التاني، he is at school، هو يكون فين؟ في المدرسة. let's